مرحبا بكم في قناة سامية الخضري. اليوم جيتكم بأكلة شتوية وتقليدية محضة. الوغ عندنا ما كاش ما يعرفش قطع ورمي ولا افطر اقسول، جو سي با كومون لا برونونساسيون باسكو شويه جاتني واعره، ولا ما كاش يقولوا لها مقطعه في لي ريجيون كيما سطيف بسكري يقولوا لها مقطعه. دونك لا صوص جو في با لا توشي، سا فا ريستي لا ميم، مي برك عطيت لكم طريقه خفيفه باش ديروا لا بات اوليو تقعدوا تعجنوا، باسكو فيها المرقه وفيها لا بات اللي تشبه بزاف المسمن. نبداو على بركه الله. الوغ عندنا حبه بصل، عندنا 3 سنين توم، عندنا طماطم مصبره، عندنا راس الحانوت، عندنا زريعه الكزبر، عندنا البابريكا، فلفل الكحل والملح، عندنا زروديه، بطاطا وحبه حار، عندنا 2 حبات طوماطيش غابي، عندنا العدس باسكو هاد الاكله يجي فيها بزاف العدس. انا حندير لونتي دو كوراي الي تري بون. وهنايا عندنا شحمه بيان سور ولا القديد. بكري ما كانوش عندهم لي موان باش ياكلوا كل يوم اللحم، وهذا الطبق اصله هكذا يعني، ولا حبيتوا ديروا اللحم ولا الدجاج لكم الاختيار. وعندنا بيان سور الهريسه تاني اللي ما يحبش يجيها حاره ما يديرهاش، وبيان سور ندير لكم قبل بلاباط باش تريح. الوغ عندي كيلا سميد رقيق انا صيرته ودرت له مغرفه تاع الملح. هاي ليك انا عبرت بهذا، بصح اللي عنده العائله في دار كبيره ولا يديرها يدوبلي لا كونتيتي هكذا. لازم يكون سميد فاهم، ما نديروش فارينه. وهنا نبداو بسم الله، نبداو نبلو حتى تجينا اون بات شاده روحها شغل كيما تاع الرشته. فوالا هكذا بسم الله. كاين دقيق لي يشرب، كاين ما يشربش، دوك ما نقدرش نقول لكم شحال لازم ديروا الماء. هكذا نسيو نلموها هاد لاباط. وهذه الله يبارك تخرج، علاش؟ لانه راح نديرها في لا ماشين تاع الرشده. دونك خلاص هذاك العجين وهذاك سي بلو ماشي سي بلو لا مود، بصح باش تجيكم سهله مبتدئات ولا لي عروسه جديده ولا او موان هكذا. دونك نسي نعجنها شويه يعني ماشي بزاف، ونديرها فلوفين هكذا شوفوا. دوك هنا باسكو ماهيش مرتاحه، هايلك تجي كيما لاباط تاع الرشته كي نواسيوها هكذا. انا راح ندير لها الفيلم، نغلقها باش ما يضربهاش بيان سور الهواء. اون فا اتاكي لا صوص تاعنا. دونك واش راح نديرو؟ زيتون وشويه زيت نورمال كما يقولوا سونغو. انا حندير نضيف البصل، هاد الاكله تحب البصل، ولا عندكم بصل تاع ليفير سي انكور ميو، ولا عندكم بصل خضر كما يقولوا راح يعطي بنه هكذا. انا يتقلى لي هو والثوم، راح نضيف ايضا الثوم. شوفوا حتى المغرفه تاع تراديسيونيل. هنا رايحه نضيف الثوم، هنا جو في اجوتي لي زيبيس. دونك قلنا الملح في الكحل، عندنا بابريكا تحبوا ديروا بابريكا بيكوت لكم الاختيار. هنا عندنا زريعه الكزبر، وهنا عندنا راس الحانوت. شاك منطقه عندها راس الحانوت خاص بها. فوالا هكذا. هنا تقدروا ترموا جميع المواد كيف. هنايا رايحه نضيف العدس ديالنا. انا حبيت ندير الاحمر باسكو على بالكم فيه اللي تري ريش بارابور لوطخ لونتي، و سي لوكازيون دو مونجي. فوالا هكذا تقليو كلش على ضربه. تحبوا ديروا هنا رايحه نضيف البطاطا، زروديه تحبوا تزيدوا القرعه، تحبوا ما تضيفوش كامل الخضر غير العدس يكفي. هنايا رايحه نضيف طماطم تاعنا مرحيه هكذا، عندي 2 حبات هنايا رايحه نضيف طماطم مصبره هكذا.
هنا بدا كلشي يتقلى على ضربه. فوالا ريحه لاباط تاعنا قسمتها على 4. سي لو ميم بروسيدي كي نديرو الرشته. دونك انا راح ناخذ كميه هكذا. هنا عندي ميلونج تاع الفارينه وسميد رقيق هكذا. رايحه نحلها اولا. دونك راكم تشوفوا ما عجنتهاش هكذا. نسيي نعرضها ورايحه نجوزها في الرقم العريض تاع لا ماشين كيما نديرو تاع الرشته. دونك هنا عندي رقم العريض تاع الماشينه. مش عارفه بالك كاين اللي عنده انا رقم واحد هو العريض ديالي. دونك هكذا. دونك ديجا هذا بحد ذاته راهي تنعجن. هنا جو في باسي رقم 3 توجور نسوبودغي شويه. ما تخافوش لانه هاد السميد راح ينشفها لنا هكذا. هي دوك تبدا طوال الله يبارك. شوفوا كي يكون السميد مريح وكلش. هنا رايحه نديرو جوزتها في الرقم 1 وباك رقم 5. جوزتها انا النيميرو 9 هو الرقيق كامل عندي هكذا. حنجوزها تاع لي طاغلياتيل. فوالا زالي فواغ هاي ليك كاش تخرج. او موا اون يوتيليز هاد لا بارتي. فوالا هكذا. نتوما سيو الشرائط ما ديرهم شعرات. هنا عندي السيار رايحه هكذا نسي نحلها. بصح ما تخافوش باسكو ابري راهي معمره فيها الفارينه والسميد. صدقوني هذه بلو فاسيل وديجا ميم كي تجو تاكلوها تجيكم سهله. دونك هنا اون فا سوبودغي ونخليوها تنشف. اون فا فير لا ميم شوز افيك لا دوزيام بات هكذا حتى تكملوا كامل الكميه تاع لاباط اللي عندنا. وسينا لاباط دونك جوزناها في الجهه تاع لي طاغلياتيل اللي عندنا في لا ماشين تاع الرشته هكذا. حنا رايحين نصيروا ما تخافوهاش نصيروا باش يطيح يحبط كامل هذيك لا فارين مع السميد وباش لا صوص تاعنا ما تجيناش ثقيله هكذا. دونك كاينه اليوم وحده ماشي مالفه لا بروميير فوا نشدو كسكاس ندهنوه ونفورو لي طاغلياتيل تاعنا. مي انا كوم جي لابيتود نديرها دونك رايحه نضيف ديريكتومون لي طاغلياتيل تاعنا. المريقه راهي طابت راكو تشوفوا. هنا ضفت الفلفل الحار وهنا راح نضيف الخليع نضيفو مع الاخر. خليتو تنحالو الملح تاعو. الوغ هكذا بداو فتول تاجوتيو في المرقه. حنا تاعنا ابتي فو هكذا وتوجور بهاد الفرشيطه ا2 دونك كيما يقولوا لها. بداو تخلطوا هكذا من تحت باش ما تلصق لكمش وتكملوا نفس الطريقه كيما قلت لكم. ديروا تحبوا فوروها صدقوني ميم كي تجيو تاكلوها سي بلو براتيك. وهذه انا ما اخترعت والو لانه هاد لاغوسات المقطعه يديروها ناس طيف ناس بسكره ايضا. دونك هكذا باغ بتيت كونتيتي وانتوما راكو تضيفوا وراكو تحركوا ايضا. فوالا ولا شفتوا خصتكم المرقه اضيفوا المرقه تانيت وراح تشوفوا الطبق بعد قليل. بعد ما طاب لي طاغلياتيل تاعنا ولا المقطعه هاو النتيجه النهائيه. جيسبر كو نالت اعجابكم هاد الوصفه خفيفه سهله ما فيهاش تعب. شوفوا لي طاغلياتيل كاش طابوا وانا زوقتها بالحشيش مقطفه. دونك فوالا لكم الاختيار. ان شاء الله هاد الوصفه نالت اعجابكم وراح تسيوها عن اقرب وقت. انا نقول لكم نتلاقاو في الحصه القادمه ان شاء الله.